المالكي ابن العربي في كتابه العواصم من القواصم في الباب الثالث تحت عنوان قاصمة اجتماع أصحاب مكة وخروجهم إلى البصرة، يعني يقصد طلحة وأصحابها، في الصفحة 152 يقول: ونحن بينا لكم في الأسبوع الماضي أنه طريقته في كتابه يأتي بالقاصمة، يعني ما يقسم الظاهر أولا مما يعد عندهم شبهات أو نقود على المذهب البكري، ثم يأتي بالعاصمة أي ما يعصمنا من هذه القاصمة، فيرد على ذلك. أولا يقرر القاصمة ثم يرد بالعاصمة. يقول في الصفحة 152 يقول: فجاءوا إلى ماء الحوأب ونبحت كلابه، فسألت عائشة فقيل لها: هذا ماء الحوأب. لما سألت شنو هذا اللي صاير هنا وما هذا الموضع، ما هذا الماء، قيل لها: هذا ماء الحوأب. فردت خطامها عنه، وذلك لما سمعت النبي صلى الله عليه وآله يقول: أيتكن صاحبة الجمل الأدبب والتي تنبحها كلاب الحوأب. فشهد طلحة والزبير أنه ليس هذا ماء الحوأب، 50 رجلا إليهم، وكانت أول شهادة زور دارت في الإسلام. هذه القاصمة كتبها في الصفحة 152، رد عليها في الصفحة 162 تحت عنوان العاصمة، فقال: شوف المكابرة، يقول: وأما الذي ذكرتم من الشهادة على ماء الحوأب فقد بؤتم في ذكرها بأعظم حوب أو حوب، يعني إثم، ما كان قط شيء مما ذكرتم. تخيل، ما كان أصلا. عليكم السلام ورحمة الله. ولا قال النبي صلى الله عليه وآله ذلك الحديث إطلاقا، ولا جرى ذلك الكلام ولا شهد أحد بشهادتهم، وقد كتبت شهاداتكم بهذا الباطل وسوف تسألون. إنكار من رأس، من أصل، يقول هذا لم يقع، والنبي أصلا ما تلفظ بهذا الحديث. محب الدين الخطيب علق على هذا الكلام قائلا: الكلام الذي نسبوه إلى النبي صلى الله عليه وآله وزعموا أن عائشة ذكرته عند وصولهم إلى ذلك الماء ليس له موضع في دواوين السنة المعتبرة. أنا أريد منك أن تضع خطا تحت هذه العبارة. يزعم الخطيب أن حديث الحوأب وكلاب الحوأب المروي عن النبي صلى الله عليه وآله لا وجود له في دواوين السنة المعتبرة إطلاقا. زين، وين هو إذن موجود؟ شنو قصة هذا الحديث؟ يقول: وقد رأينا خبره عند الطبري، يعني تاريخ الطبري،
فرأيناه يرويه عن إسماعيل بن موسى الفزاري، وهو رجل قال فيه ابن عدي أنكروا منه، أو ابن عدي أنكروا منه الغلو في التشيع. ويرويه هذا الشيعي عن علي بن عابس الأزرق، قال عنه النسائي ضعيف. وهو يرويه عن أبي الخطاب الهجري، قال الحافظ ابن حجر في تقريب التهذيب مجهول. وهذا الهجري المجهول يرويه عن صفوان بن قبيصة الأحمسي، قال عنه الحافظ الذهبي في ميزان الاعتدال مجهول. هذا هو خبر الحوأب، يعني يقول السند تالف ومظلم تماما، ما بين شيعي وما بين مجهول. وقد بني أي هذا الخبر على أعرابي زعموا أنهم لقوه في طريق الصحراء ومعه جمل أعجبهم، فأرادوا أن يكون هو جمل عائشة فاشتروه منه، وسار الرجل معهم حتى وصلوا إلى الحوأب، فسمع هذا الكلام ورواه، أي سمع هذه القضية أنه هنالك كلاب قد نبحت عائشة، وأن عائشة قالت ردوني لأني سمعت النبي صلى الله عليه وآله يقول أيتكن تنبحها كلاب الحوأب إلى ما هنالك. فهذا الشخص الذي باع الجمل هو الذي روى ذلك، ويقول هذا الرجل الأعرابي ما نعرف أصلا من هو، هذا حتى مجهول العين. يقول فسمع هذا الكلام ورواه، مع أنه هو نفسه أي الأعرابي صاحب الجمل مجهول الاسم، ولا نعرف عنه إن كان من الكاذبين أو الصادقين، ويظهر لي أنه ليس من الكذابين ولا من الصادقين، لأنه من أصله رجل موهوم لم يخلق، أصلا الشخصية لا وجود له. هذا كلام محب الدين الخطيب، يدعم به كلام ابن العربي. ابن العربي أنكر، قال لا وجود لهذا الحديث أصلا. محب الدين الخطيب أيضا قال صحيح هذا الكلام، لا وجود له في دواوين السنة المعتبرة، وإنما موجود في تاريخ الطبري رواية ضعيفة تالفة سندها كله مجاهيل، وأوله شيعي، فإذا الرواية موضوعة من الشيعة لأجل الإساءة لعائشة. لكن الحقيقة خلاف ذلك أيها المسلمون. هذا الحديث الذي زعم الخطيب أنه لا وجود له في دواوين السنة المعتبرة موجود في دواوين السنة المعتبرة. ومن تلك الدواوين والمصادر المعروفة مسند أحمد بن حنبل مؤسس المذهب الحنبلي، روى هذا الحديث في موضعين بسندين صحيحين. أما الأول فهو الذي برقم 24254، وسأذكر السند حتى إذا أراد أحد أن يراجع رجال السند ويكتشف وثاقتهم يمكن له هذا. عليكم السلام ورحمة الله. يقول حدثنا يحيى عن إسماعيل حدثنا قيس قال لما أقبلت عائشة بلغت مياه بني عامر ليلى نبحت الكلاب، قالت أي ماء هذا؟ قالوا ماء الحوأب. قالت ما أظنني إلا أني راجعة. فقال بعض من كان معها، هناك أنه عمي على اسم
عبد الله بن الزبير لأنه هو القائل: بل تقدمين فيراك المسلمون فيصلح الله عز وجل ذات بينهم. قالت: إن رسول الله صلى الله عليه وآله قال لنا ذات يوم: كيف بإحداكن تنبح عليها كلاب الحواب. هذا الحديث في مسند أحمد صحيح، نقله ابن كثير في البداية والنهاية وقال: وهذا إسناد على شرط الصحيحين ولم يخرجه. الموضع الثاني، الحديث الثاني برقم 24654 يقول: حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم أن عائشة قالت: لما أتت على الحوأب سمعت نباح الكلاب فقالت: ما أظنني إلا راجعة، إن رسول الله صلى الله عليه وآله قال لنا: أيتكن تنبح عليها كلاب الحوأب. فقال لها الزبير: ترجعين؟ شلون ترجعين؟ عسى الله عز وجل أن يصلح بك بين الناس. هذا الحديث أيضا صحيح، نقله الهيثمي في مجمع الزوائد عن مسند أحمد وقال: رجال أحمد رجال الصحيح. هذه إحدى دواوين السنة المعتبرة، مسند أحمد بن حنبل، والحديث فيها بسندين كلاهما صحيح. أيضا روي هذا الحديث في ديوان آخر من دواوين السنة المعتبرة وهو مستدرك الحاكم برقم 4613، والسند أيضا صحيح ووافقه عليه الذهبي. يقول: ما صحة حديث كلاب الحوأب؟ هذا الحديث فيه كلام من أهل العلم بين محسن ومضعف. هناك من أهل العلم من ضعف هذا الحديث وهناك من حسنه من أهل العلم، فمن ضعفه كابن العربي وغيره قال أنه لا يثبت هذا الحديث، ومن حسنه من أهل العلم يعني بين معناه. وقصة هذا الحديث أنه لما قتل أمير المؤمنين عثمان رضي الله عنه وأرضاه وخرج عليه أولئك الفجرة الذين قتلوه، وكانوا يعني من أهل البصرة والكوفة ومصر، جاءوا وحاصروا عثمان حتى قتلوه رضي الله عنه وأرضاه. وكان أكثر الصحابة أو كثير منهم في مكة في ذلك الوقت، لأنه كان وقت حج، فاجتمعوا في مكة وقالوا: كيف قتل أمير المؤمنين بهذه الطريقة؟ لنقتلن قتلته. فخرجوا من مكة بعد أن أعدوا العدة وتجهزوا إلى البصرة ليقاتلوا أهل البصرة، ثم ينطلقون بعد ذلك إلى أهل الكوفة، ثم ينطلقون إلى أهل مصر انتقاما لعثمان رضي الله عنه وأرضاه. فلما ذهبوا إلى البصرة وهم في الطريق، وكان من ضمنهم أم المؤمنين عائشة والزبير وطلحة وعبد الله بن الزبير ومحمد بن طلحة وغيرهم، وهم في الطريق إلى البصرة سمعوا نباح كلاب بشكل يعني ملفت للنظر أو ملفت للسمع عفوا. طيب، سمعوا نباح الكلاب، فقالت أم المؤمنين عائشة: ما هذا المكان؟ لماذا تنبح الكلاب بهذه الطريقة؟ يعني تنبح كلابك ليس بهذه الطريقة، شيء ملفت. فقالت: ما هذا المكان؟ قالوا: هذا الحوأب، مكان اسمه الحوأب، منطقة. قال: هذا الحوأب. فقالت عائشة: لحظة، تذكرت حديثا، لأن هذا الاسم الحوأب تذكرته. قال: تذكرت حديثا للنبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لنا يوما، أي لنسائه: أيتكن صاحبة الجمل الأدبب تنبح عليها كلاب الحوأب. قالت: إذن أنا، تقول عائشة: أيتكن إذن أنا، لأن نبحت كلاب الحوأب ما في إلا غيري أنا من الذين أو من اللاتي حضرنا هذا الحديث مع النبي صلى الله عليه وسلم، إذن أنا المقصودة. والنبي عندما قال هذا أيتكن صاحبة الجمل الأدبب تنبح عليه كلاب الحوأب، قاله على سبيل إيش؟ على سبيل التحذير والمنع
والعتب، يعني يعتب على من يفعل هذا الفعل. تقول عائشة، قالت عائشة: لا أظني إلا راجعة، يعني لن أكمل المسير. الظاهر النبي قال هذا على سبيل العتاب لي فسأرجع. فجاءها من كان معها من الصحابة وغيرهم فقالوا لها: بل لعل الله تبارك وتعالى أن يعني يصلح بك بين المسلمين وتتقدمين لهذا الأمر وكذا. فقبلت رضي الله عنها بعد تردد. فهذا الحديث يعني يجعله البعض يعني طعنا على أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن النبي عاب عليها هذا الأمر. ولو فرضنا أن الحديث صحيح وأن النبي عاب ذلك، اجتهدت رضي الله عنها في هذا الأمر في أن المصلحة في خروجها للإصلاح بين الناس في ذلك الوقت. طبعا هناك بعض الناس لا يكتفون بمثل هذا حتى زادوا عليه زيادات باطلة، مثل أن الزبير وطلحة أقسما لها بأن هذا ليس الحوأب حتى تسير معهما، وأتياها ب50 شاهد زور يشهدان أن هذا ليس بالحوأب. هذا كذب، هذا كذب يعني على أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وعلى الزبير وعلى طلحة.